looking for answers, something more. Holding the past in my hands, now I'm fighting for someone I've ignored. To find who I am, and I've been taking all the time I need to get. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا فيديو جديده. المهم غبرت عليكم عاوتاني شحال هادي ما حطيت لكم شي فلوغ على برا، كندير لكم غير روتينات ديال الدار، ولكن اليوم ان شاء الله جيت لبابو قلت علاش لا ما نصورش لكم الجديد اللي جابو. فكنتمنى ان هذا الفيديو تعجبكم، بقاو معايا. لو بروميير كود كور البنات هما هاد المخيطات هادو ديال الصوف، صراحه عجبوني حيت سخيخني. هادو دايرين ليهم 14 اورو بالعماره ديالهم، كلشي هما راه كبار البنات، ماشي داك الستيل اللي صغير. غادي نحط لكم وحده الفوق باش تشوفوها. تيجيو كبار تقريبا غتكون فيهم 50 على 50. شفتوا كيفاش كيجيو ولا كاليتي ديالهم واعره. كاين واحد لا بروموسيون الا خديتو جوج غتاخذوهم ب 20 اورو، يعني عوض ما تاخذوا المخده ب 14 اورو غتاخذوها ب 10 اورو. دايرينهم حتى في هذا اللون هذا، ولكن هذا اللون صراحه ما عجبنيش. هادو صراحه يصلحوا هكا لي كانابي ولا يصلحوا حتى الليلي. وعندهم عاوتاني هادو البنات، هادو زويونين حمقوني. هادو فيهم هاد الطرزه هادي من الوسط كتجي زوينه. عندهم عاوتاني هادو لي طوال، هادو اللي على شكل قليب. هادو دايرين ليهم 6 اورو. بالنسبه للبنات اللي تيقلبوا على الريدوات، هنايا بابو راه كاين لو شوا، يعني واحد لو شوا كبير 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 فيما يخص هادشي ديال الريدوات. ملي كنقول كبير راه كبير، راه دايرين تقريبا حتى 7 ديال لي غايون كلهم غير ديال لي غيدو. شفتوا البنات هادو ديال لا دونتيل، بالنسبه للبنات اللي كيقلبوا على دي ريدو ديال الدونتيل بالنسبه لك الكوزينه ولا حتى لي شومبر. صراحه هاد النوعيه هذه كتجي زوينه في لي شومبر كلشي. ان شاء الله قررت انني ناخذ جوج البيت النعاس، ولكن ماشي هاد الستيل هذا. لقيته في ايكيا دايرين لهم 12 اورو. دايوغ البنات اللي متبعيني في انستغرام راه غادي يشوفوا بلي حطيت لهم دوك الريدوات في لي ستوري، كيديروا 12 اورو 99 الريدو. كاين هاد النوع حتى هو. شفتوا البنات حتى المخيدات هادو زويونين، دايرين لهم 11 اورو بالعماره ديالهم كلشي. هاد لي بتي كوسان بالنسبه لي شومبر ديال الدراري الصغار، كاينين هادي موتيف ديال البنات وديال الولاد. كاين هادو في الغوز، هادو دايرين 5 اورو. يعني هادو غير لا ديكوراسيون صافي. وبالنسبه للفوالاج ديال الكوزينه البنات، راه هاد الصف كامل خاص بلي غيدو ولا الفوالاج ديال الكوزينه، يعني الاشكال والنوع كما شفتوا هذوك ديال الدونتيل اللي قلت لكم ها هما راه كاينين هنايا في قياس صغير ديال الشراجم ديال الكوزينه. كاينين هادو وكاينين عاوتاني هادو. كاينين هادو اللي سامبل كتجي فيهم هاد الشاشيات من التحت. هادو حتى هذا زوين صراحه، هذا عجبني. المهم الشكل ديالو كيفاش كيجي من الفوق. وهاد البلاصه البنات خاصه غير بلي بليد. دايرين هنايا لا بروموسيون اللي الا خديتو ان بليد لو دوزيام الى موان 50%. ديجا البليد دايرينو ب 14 اورو. هذا الكبير 150 على 200. هذا راه كبير، كيجي كبير يعني كيغطي الناموسيه كامله. ودايرينهم في هاد الالوان هادو حتى هما. هذا حتى هو شفتوا البنات، هذا عجبني، هذا زوين. هي البنات جيت لي بتي طابوغي، لقيت عندهم هادو. هذا هو الجديد اللي جابو في لي طابوغي. شفتوا البنات هادو بحال هادي بحال لا كولور ديال لي كانابي ديالي، يعني لا ميم اكزاكتومون هادي هي لا كولور. قال لي واحد الراس ناخذ واحد. قولوا لي اش بان لكم في هذا الشكل. واخا صراحه ما مقتنعاش بهذا الشكل بزاف، ما عجبنيش صراحه الديكور ديالو كيفاش داير، ولكن لا كولور اكزاكتومون ديال لي كانابي هي هادي. سينو كاينه واحد الكولور اخرى. المهم
المهم هذا بغيت ناخذه في حاله يعني بغى شي واحد يجلس يكون قريب للطبله، يجلس يعني حدا الطبله. كتعرفوا ملي كيكونوا لي كنابي القعده في الطبله كامل كيكون واحد كياكل كتجي شويه صعيبه. داكشي علاش فكرت انني ناخذ هاد لي طابوغي هادو باش نقربهم شويه للطبله. وشفت البنات جاب واحد الديكور اخر هادو لي بالموزون. هادو دايرين ليهم 12 اورو. هاد الغيوم فيه غير لي باني البنات جابوا هادو صراحه عجبوني انا هادو. البنات بالنسبه لي زاكسيسوار تاع لا سال دو بار عندهم هاد الشكل والنوع وعندهم داكشي رخيص يعني الثمن باش كتلقاو بياسه وحده في يعني في لي زوطر ماغازان راك تقدروا تاخذوا به هنا 3 حتى ل 4 ديال البياسات. وبالنسبه حتى للمعن البنات راه عندهم هادشي الاشكال والنواع. نعاودش لكم ماشي ديال المعن عند بابو راه كتير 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 بزاف صراحه. مش بحال هادي ما كانوش كيجيبوا يعني سلعه كثيره بحال دابا كتدخلوا للمغازا كتلفون كتعرفوا منين دوزو. المهم البنات عندهم بزاف ديال الشوا كما قلت لكم. شوفوا لي هادو ديال اتاي وديال السكر ديال القهوه هادو زويونين الديكور ديالهم واعر.
بالنسبه لهاد لي رونجمون ولا لي سيباراتور البنات دو تيغوار راه كاينين عند بابو باثمنه رخاص، كاينين ب 1.99 وهذا ب 3.49. هادو تقدروا تستعملوهم بزاف ديال الحوايج في المجور هكا في الكوزينه، الا غادي تجمعوا فيهم دوك اللعيبات الصغار هكا اللي كتستعمل في الكوزينه. تقدروا تستعملوهم يعني المكياج ديالكم، تفرقوا بهم لي تيغوار. هذا حتى هو اللي فيه 3، هذا كيجي زوين. شفتوا البنات تيعجبوني انا هادو اللي كيكونوا ترونسبارون، تيبان لكم شنو كاين فيهم. وكاينين حتى هادو اللي فوق، تقدروا تستعملوهم الثلاجه، تجمعوا فيهم لي بوتاي كما شفتوا. عندهم هاد اليديده باش كتجبدوهم. البنات بصور لكم لا نوفوتي اللي عندهم في لا ديكوراسيون. شوفوا لي هادو البنات واعرين، هادو صراحه حمقوني، دايرين كريستال من الفوق، وهذا هو لو بيالاج كيتحطوا. هادو دايرين ليهم تقريبا 7 اورو. ويلي كتغطيح وحده. المهم دايرين ليهم 7 اورو. شنو جابوا اخر؟ جابوا هادو كاينين هادو ديال هاد لي بوجي، هادو اللي تيخدموا بلي بيل، هادو الديكور ديالهم زوين، دايرين ليهم 10 اورو. سينون كاينين هادو، هاد لي لونتيرن هادو دايرين ليهم 7 اورو. هادو ديال الشميعات الصغبري. وجابوا البنات هاد البلاطوات هادو بحال الا مكوانسين داخل الماء. هذا شفتوا البنات هادو زويونين، هادو كيديروا 6 اورو، كتبين دايرين هنا 5.99 اورو. شفتوا البنات الديكور ديالهم زوين، صلاح تحطوا فيهم هكا لي بارفان. سينون فهاد الجهه كاين بزاف ليسوار ديال
ديال الغرف الاطفال كاينين هادو البنات تاع لي شومبر ديال البيبي غارسون دايرين هاد القليبات هادو ديال المبرات هادو زويونين تعلقوهم في لاباني تاع الباب. هاد المرايات هادو مربعين كيتعلقوا بهاد لاكورد. دي بواط ديال الرخام، لا ماشي ديال الرخام، زواقه بالرخام. شفتوهم صراحه زوينين يصلحوا لي بيجو، سنيسلات، خواتم. هاد لي كادر فوتو فيهم التصويره الداخلي كتبيفوطا. وهذه البنات هذه كيشعل فيها الضوء لداخل، المهم بحال انفيوز. هادو دي كادر تقدروا تعلقوهم في البيت ديال البنات. هادو كتعلقوا منطوات. اما بالنسبه لي لونتير اللي عندهم البنات حمقوني صراحه، خلوني بلا عقل. سورتو هادو شفتوهم، هادو كانوا عند اكسون واحد المده تاع دابا مابقاوش كيديروهم. وكاين هادو اللي فيهم هاد الشكل الخماسي، هادو في الغوز كول. صراحه هذا زوين، الديكور ديالو عجبني، ولكن الاكثريه انا عجبني هذا. المهم كاينين في الفوق حتى في لارجونتي، وكاينين في الغوز كولد، وكاينين في هاد الستيل هذا. صراحه انا ما كيعجبنيش بزاف هاد الستيل هكا المخطط. كاينين هادو ديجا وريتهم لكم. وكاين عاوتاني هاد الستيل هذا، شفتوا الديكور ديالو كيفاش داير. عندهم البنات حتى هادو دايرين لهم 10 اورو. هادو كيجي الديكور ديالهم واعر صراحه. نحط لكم كاين هاد لي بلاطو. هادو اونصومبل، واحد كبير وواحد صغير ب 19 اورو. المهم هنايا البنات كما شفتوا جابوا المرايات حتى هما. صراحه هاد المرايات حمقوني، واللي اهم هو ان الثمن ديالها مناسب جدا، حيت مقارنه لي ديمونسيون ديالها هي دايره تقريبا 60 على 60. القطر ديالها فيها 60، يعني كبيره. يعني هاد النوع ديال المرايات راه كتلقاوهم في لي ماغازان غاليين قليله، يعني تلقاو 50 اورو الفوق. صراحه زوينه تصلح في شي اونطري هكايا ديال الدار. المهم يعني البنات جيت ليدل، بغيت نصور لكم الجديد ديال ليدل هاد الصباح. المهم تحطوا هاد الصباح. المهم اول حاجه ندير لكم هاد لا كريبيير. هادو راه معروفين كتلقاو في سوبر مارشي. هاد البنات هادو كاع ما تحقروهم، لان لي كريب ديالهم راه كيصدقوا واعرين، غير هما فيهم بزاف ديال لي كاليتي. كاينين لي كاليتي اللي خايبين، وكاين لي كاليتي اللي مزيان بحال لا مارك ديال تيفال، ماركه اللي هي زوينه وكيصدقوا فيها. هاد لي ميني كريب ولا حتى البغرير راه كيصدق فيها. سينون جابوا هاد المقالي ديال تيفال، غير هاد البنات ماشي ديال لانديكسيون. هادو دايرين ليهم 8 اورو 49. جابوا عاوتاني هاد لي كريبيير هادو الكبار، هادو دايرين ليهم 21 اورو 99. سينون جايبين لي ميكرووند ب 44 اورو عفوا 99. جابوا هاد الباتور الكتريك البنات، شفتوا هذا بالبول ديالو. المهم هذا راه ماشي عجانه، راه غير باتور. كيجيو مع لي زاكسيسوار هادو باش باش تطربوا البيض. وفيهم هادو في حتى هاد الميكسور بلونجور الا كنتو غادي تطحنوا شي حاجه. شتي البنات وهذا. المهم هادو دايرين 24 اورو 99. هذا اللي كيطيب البيض بلافاتور. شفتوا هذا كيدير 10 اورو تقريبا.
هنا جايبين عاوتاني دوك ميزان باش تتعبروا. شو هذا البنات، هذا كبير شويه هذا صغير، ولكن دايرين اليوم نفس الثمن كلهم ب6 اورو. وجاو هاد لا ماشين ديال صودا ستريم بالنسبه للناس اللي كيبغيو هكا لي بواسون فريش لي بواسون غازوز. وجايبين عاوتاني هاد البورطغولو اللي زوين في هذا البنات، انا كيتلصق بلي فونتوز ماشي هذاك اللي كتقبوا ليه في الحيط. هذا فيه 3 ديروا فيه البابي فيلم، بابي الومنيوم و لي سويما. سينو جابوا هاد لي مول ديال الفران. هادو البنات راه 2 بياس مول بالغطا ديالو. نتوما كيجيو 2 ديال البياسات. هذا خاص للفران دايرين 8 اورو. وجايبين هاد لونسومبل ديال لي بواط ب7 اورو. صراحه فيهم بزاف ديال لي بواط. تقريبا غادي تكون فيه شوف شحال كاتبين هنايا 13 بياسه. وحده كبيره والباقي كاين لداخل. هنا دايرين المهم ماشي شي حاجه غير لي سيرفييت. وعاوتاني هاد لي بتيت بواط عندو 2 انصومبل ديال 2 ب1.99€. هنا ديال الثومه، فيه ديال البيض باش تقطعوا التفاح باش كتحلوا لي بواط. وندور لكم الجهه الاخرى باش تشوفوا شنو عندهم. المهم الجهه الاخرى كاينين عاوتاني لي بواط، هادو راه وريتهم لكم. كاين هاد الميكسور بلونجور ديال عاوتاني ديال سيلفر كريست، هذا دايرين ليه 19.99€. الباقيه دايرين هنا الحوايج ديال السبور. المهم هاد الصف كامل دايرين فيه ليكيبمون تاع السبور. هنا جايبين لي ليغينز، لي شورت. بالنسبه لليغين ديال السبور هادو ديال العيالات البنات دايرين ليهم 8 اورو. هنا جايبين تقاشر، هادو فيست تكنيك، المهم ديال صحاب الرياضه وما يعرفوا شنو هو هادشي. وصافي البنات هادشي اللي جايبين. سينون جايبين هكا دي زيكيبمون تاع الرياضه. جايبين بحال هاد الالات هادو واش اللي كيضعفوا جو كرو. وهاد لا سانتور هادي حتى هي اللي كتعرق. المهم هادي دايره لي 24.99€. كدير 29.99€. نقولوا لي مابقاش تولي ديك 99. وهذا بالنسبه للناس اللي كيترينيو. وهذه البنات باش كترينو عاوتاني هذه كتدار في الشرجم. المهم كتجي على داك الشكل كتفيكسا في الشرجم. ما عرفتش الصراحه اش كيديروا لها. سي دي بار دو تراكسيون. وكاينين هادو البنات. هاد لا ماشين هادي كدير 37.99€. وصافي البنات المهم هادشي اللي كاين عندي هاد الصباح. المهم هادشي اللي عاد حطوه. سينون الباقيه هادشي كلشي اللي كتشوفوا راه قديم، عندهم شي حاجه انتريسونط غير هاد دوك لي ماشين تاع لا ميكانيك. المهم دوك لي زوتي ديال لا ميكانيك. المهم البنات كان هو الفيديو ديال اليوم. تهلاو ليا في راسكم. تنتلاقى بكم ان شاء الله في الفيديو الجاي. تسناوني كاين من هنا لقدام ان شاء الله ما كاين غير الفيديوهات. المهم انا دابا في عطله في استراحه ولا نعاود ان شاء الله وغادي نرجع لكم وبقوه. تسناوني.